خويا اختي، بركه ما تضيعوا فلوسكم وتهلكوا في صحتكم بالدوايات اللي ما كيعطيو حتى نتيجه. انا جبت لكم دواء طبيعي ورخيص وما كيضرش بالصحه. غير تفرج في الفيديو حتى الاخر، وما تنساش ابوني للقناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وما تنساش شي دعيوه ديال الخير. الله يجازيك بالخير. السلام عليكم. في هذا الفيديو انا جبت لكم الدواء ديال الكحبه. هاد الوصفه هادي كنستعملوا فيها الثومه والعسل. الا كان العسل حر يعني كانت غادي يعني غيكون مزيان. بالنسبه لهاد الفصوص ديال الثومه، جوج ديال الفصوص ديال الثومه، غنعطيكم واحد النصيحه، يعني ما ديرهمش في الماء يغليو، يعني باش توجدوهم يعني ما ديرهمش في الماء يغليو حيت كيطلقوا كاع دوك المنافع ديالهم الا غليتوهم في الماء. يعني من الافضل يعني فاش تكونوا ناصبين طويجين ديروه فوق الخضره وكيطيب داك البخار ديال داك الطاجين. المهم بالنسبه لهاد الوصفه هادي يعني تعطيوها بحال الوليدات الصغار ملي كتكون فيهم الكحبه، يعني حتى يبغي ينعس، وعطيه معلقه وتغطى مزيان وينعس. وحتى الكبار حتى هما راه يستعملوها، زوينه بزاف. بالنسبه للثومه هذه كنخليوها بالجلفه ديالها، كنحاولوا نحيدوا ليها الجلفه ديالها. ندير جوج فصوص ديال الثومه ومعلقه ديال العسل بحال هكا، نخلطوهم. كنحاول يكون عندنا واحد الخليط اللي هو متجانس ديال الثومه والعسل. هاهو كيولي عندنا بحال هكا. كديري معلقه وكتعطيها يا اما وليد صغير او حتى الناس الكبار، راه حتى هما غادي يتعافاو منها، حتى هما غادي تليق ليهم. وان شاء الله كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وتعجبكم القناه ديالي، وتشاركوني القناه ديالي باللايك، ابوني والجرس باش يوصلكم كل جديد.